السلام عليكم، شلونكم، شلون اخباركم؟ وياكم بشر. اليوم راح نلعب لعبة Hay Day الحلقة الثانية. طبعا لا تنسون لايك والاشتراك واستمتعوا. وطبعا ما عندنا تحدي اليوم، بالحلقة الأولى انطيتكم تحدي. طبعا ناخذ هذا الخبز وناخذ الذهب، ال coins، ال coin مالتنا. لا، ما شفت شنو قال. قال لي ها، اي سويتنا مهمة قبل ما ابدي الفيديو. يقول لي 4 قمح وبيضة، فاحنا عندنا هذا الشيء. بدأت تتقن الأمر حاقة، استمر في المزرعة وإكمال الطلبيات. طبعا هذا الحبيب علمنا شلون نلعب، وشكرا لك يا فزاعة، شكرا. نقاط إضافية، انطاني فاس. وطبعا المستوى الخامس انطاني nade وانطاني TNT وفاس وكرك وما هواي شغلات، وهذا فول السوداني وكرك وجوهرة. شكرا. هذا الشي يريد ابو بطن. مرحبا، انا تشارك غريب. مزرعتي. افتح شريط الاصدقاء. هذا حلو، هذا 151 مزرعة مالته مستواه. بويا هاي الشغلات جيبهن عني كلهن، جيبهن كلهن. هو يقول لي احرص على المتجر، اني هذا نعيت يوم المتجر. شكرا لك على زيارتي، تذكر يمكنك زيارتي او زيارة الاصدقاء في اي وقت تريد. خلاص. شكرا على كلامك الحلو. طبعا شباب خلينا نزرع هذا قصب سكر. ونزرع بيها قمح. طبعا شباب خلينا نسوي مهمات. هاي ذرة وهاي خبز، روح أم الخبز، بس خبزة واحدة ما شاء الله. طبعا شباب صار مستوانا 5، صار مستوانا 5. جيب الفلوس، كوين ودعش من هاي، وبعد روح، مو عبالك راح اعوفك بعد، لا روح الزق فيك لزقان. وحدة جديد، وحدة 3. اجي شو شلون يفتر. بعد بيض 7 من هاي. صالون القوام، متجر سوزان. المهم هذا اكتمل. ايش راح اسوي؟ انا طيت يلا. دبلي، انطيته 1 انطاني 3. نايس. عشان خليهم كلهم حبيبي. خليهم كلهم. طبعا لعبة أسطورية وجميلة، ويعني حلوة، لعبة حلوة. هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ انطاني شريط لاصق. ها عيني دخت. هسه طبعا ان شاء الله راح نحصد، طبعا برغي. ان شاء الله راح نحصد الفول السوداني. طبعا راح نحصد وياه كل. كله قمح. وشكرا. هاي 20 دقيقة، هذا دقيقتين. والله خوش، ممتاز. خوش، راح نقطعها. صار مستوى 6. لا والله، وإن شاء الله إذا عجبكم المقطع لا تنسوا اللايك والاشتراك. هسه راح اجي اخلي اكمل على المزرعة. انا رحت ما ادري سويت، وهذا بعد ما صار. طبعا شباب، هاي يعني شباب، يعني اسف لان رحت اشرب مي واجي، ماكو واحد يشرب مي ويروح. طبعا شباب، اذا عجبكم المقطع لا تنسون زر اللايك. وطبعا شباب، سووا التحدي اللي قلته بالحلقة الأولى، لأن ما أعطيتكم استراحة، ما سويتكم تحدي اليوم. اسمه فول الصويا. خوش، اعطاني بقرة وأكل البقرة وشغلات هواي. عملاقة عملاقة. طبعا شباب، هسه أنا راح أنهي هنا الحلقة. راح أخلي نسوي بعد بقر. هذا شنو؟ ما راح نسوي نعمل الألبان. شباب، إذا عجبكم الحلقة لا تنسون اللايك والاشتراك واستمتعوا. ما بعد شباب، غالية البقرة، غالية. شكرا. طبعا راح انهي الفيديو هنا لان الفيديو صار شوية طويل. انا بعد راح شوية اشتغل خلف الكواليس واواصل level 7 واطلع، ما اشتغل بعد هواي. وشو، bye bye، راح انهي الفيديو، يلا bye bye.